بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بحضراتكم جميعا. هنتكلم النهاردة عن نوع من أنواع الكحة اسمه السعال الديكي أو الووبينج كف. السعال الديكي سببه بكتيريا اسمها بورتديلا. السعال الديكي بيصيب في معظم الأحيان الرضع اللي هم أقل من 6 شهور أو أقل من سنة. ممكن يكون يجي في الأطفال اللي ما أخدوش التطعيمات، اللي عنده 2 و4 و6 وبيجي عنيف. وممكن يكون الطفل متطعم وأصابته البكتيريا اللي هي البورتديلا، فكان سببها السعال الديكي. الصوت بتاع الكحة هنسمعه دلوقتي مع بعض. هو ده صوت السعال الديكي. كحة ليها نبرة معينة لازم تحفظوها ولازم تكونوا عارفينها. زي ما قلت بتصيب الأطفال في أي سن، لكن كل اللي شفناه أو معظم الحالات اللي شفناها كانت أقل من سنة، وبتيجي فقط الأب بيجي يقول الولد بيكح كحة غريبة جدا يا دكتورة، سخن، وممكن لو الطبيب سمعها خلاص شخصها وهو واقف. لكن لو ما سمعهاش طبعا الطبيب بيقوم بعمل تحاليل معينة، مسحة من فم الطفل، بعمل أشعة للصدر، والدكتور لو شخص إن ابن حضرتك عنده سعال ديكي حضرتك هتبدأي العلاج اللي الدكتور وصفه، وغالبا هيكون مضاد حيوي لازم يتاخد علشان نقضي على البكتيريا ديت، والسعال الديكي دوت ما يؤديش لمشاكل احنا في غنى عنها. طيب المطلوب من حضرتك ايه لما تسمعي صوت الكحة اللي احنا سمعناها في اول الفيديو؟ تتوجهي طبعا الى اقرب طبيب. ده نوع من انواع الكحة اللي ما ينفعش استنى معاها في البيت واقول ايه انا هديله دواء كحة، لا استنى يوم ولا يومين، لا اصل انا مسافرة. مفيش الكلام ده. احنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات ان نوع الكحة اللي هي الخناق دي لو اصابت الطفل في البيت اتوجه الى اقرب طبيب بعد عمل الاسعافات في البيت اذا قدرت. ده تاني نوع هنتكلم عنه، السعال الديكي. لازم اتوجه الى اقرب طبيب. طيب ليه هتوجه الى اقرب طبيب؟ لان السعال الديكي ده من الكحة الخطيرة او اللي تستدعي ان انا اخد العلاجات اللازمة بسرعة، لان دي بكتيريا مش فيروس هياخد وقته في جسم الطفل ويطلع. لا، دي بكتيريا لابد من مضاد حيوي عشان اقضي عليها. لو ما عالجتش ولو اهملت طفلي ممكن الورم اللي في الحلق او مع الكحة الشديدة دي الطفل يختنق ويبدأ ينزل اللعاب بتاعه، وبيبقى في حالة يرثى لها وبيدخل الطوارئ وعناية مركزة وبيبقى مش قادر ياخد نفسه، لأن المنطقة ديت بتتورم من كتر البكتيريا، من شغل البكتيريا فيها، فممكن تؤدي إن الطفل فعلا مش قادر ياخد نفسه. فنخلي بالنا من النقطة دي، لا نهمل عرض السعال الديكي، ولازم نتوجه بالطفل إلى أقرب طبيب علشان يشخص صح ويدي العلاج المناسب، والأم تبدأ تديه للطفل في البيت. طيب ايه اللي الام تحرص عليه في البيت مع المضاد الحيوي طبعا اللي الدكتور وصفه؟ طبعا الاكثار من السوائل. الام تحرص ان الطفل لو رضيع اقل من سنه، طبعا اكتر من 6 شهور، اديله ميه عاديه، مش ساقعه ولا حاجه ولا سخنه، ميه عاديه، نشرب الطفل ميه. الاكثار من العصاير اللي موجوده في البيت طبعا الفريش، كمان شوربه وسوائل على قد ما تقدري. خلي الوجبات مش كتير، يعني ما ينفعش مثلا مش كتير كحجم او كوجبه، يعني ما ينفعش مثلا اكل الطفل 3 وجبات في اليوم والاكله تكون كتيره واملى معده الطفل. لا، خلي الوجبات على مدار كل ساعه او كل ساعتين، شوربه، عصير، لازم كده. ليه؟ لان السعال الديكي وارد ان الطفل بيجي كح يرجع بعد الكحه، وده وارد وده بيحصل وهيحصل، فلازم حضرتك تكوني متاكده انه هيرجع.
فعلشان كده ما ينفعش طبعا الطفل يبقى واكل كميه اكل كبيره ويرجعها مش كويس. علشان كده بنقول ان كل ساعتين ياخد وجبه تكون في هيئه شوربه، زي ما قلت لحضرتك شوربه دافيه عشان ترطب الحلق، وعصاير وسوائل طول النهار علشان نهدي من الكحه. طبعا لازم جو البيت يكون نظيف، ما ينفعش طفل عنده سعال ديكي وحضرتك في تدخين في البيت، في بخور، في اتربه، البيت مش نظيف، ساكنه جنب اي محل فيه ادخنه او اي اتربه، فلازم يبقى جو البيت نظيف. كمان الحرص ان الطفل ينام يرتاح. طفل تعبان بياخد مضاد حيوي، عنده سعال ديكي والدكتور شخصه، فلازم الولد ينام وياخد قسط من الراحه. ما ينفعش يبقى عنده مثلا 9 شهور وبياخد العلاجات وطول النهار ماما سهرانه وهو سهران جنبها. طب هينام امتى؟ ونخلي بالنا ان النوم بالليل افضل 1000 مره من النوم بالنهار. قال تعالى: وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. فالنوم مهم جدا للطفل بالليل. حتى كمان في هرمونات بتفرز في جسم الطفل بالليل، الطفل بيطول بالليل. يعني النوم بالليل للاطفال مهم جدا جدا جدا، وبالذات اذا كانوا مرضى. يعني هو المهم من غير ما يكون في اي حاجه، والطفل كويس عشان يتغذى ويكبر وينمو وذهنه يبقى صافي ويبقى نمو المخ عنده طبيعي. فما بال لما يكون طفل اساسا تعبان وعنده سعال ديكي وبياخد مضادات حيويه. فدايما بالليل نطفي النور ونهديله الاضواء ونهديله الاصوات المزعجه عشان الطفل ينال قسط من الراحه. ايه كمان اللي حضرتك تقدري تساعد الطفل بيه في البيت؟ ان احنا نحرص على تواجد جهاز بخار في البيت. كلنا على قدر من العلم وكلكم متعلمات وانا عارفه الكلام ده كله، وحريصين على صحه اولادكم. فجهاز البخار ده جهاز بيبقى متواجد عندنا، بنشتريه يبقى موجود عندي في البيت. لمجرد ان طفلي لما يكون عنده كحه بنعمل بخار للطفل، بنديله جلسه بخار عادي. يعني احنا عندنا في قطره محلول ملح للانف، زي القطره دي في محلول برضو بنحطه في جهاز البخار اسمه محلول ملحي. محلول ملحي حاجه ما بتضرش نهائيا. المحلول الملحي ده انا محتاجاه لطفلي، اديهوله جلسه بخار كده، ارطب له الحلق بتاعه وارطب له انفه واقلل الافرازات اللي موجوده. فبعمل له جلسه بخار بسيطه كده بمحلول ملحي كل 8 ساعات او كل 12 ساعه. انا بساعد ان انا اريح ابني وارطب له الحلق بتاعه. اعتقد دي كل المعلومات اللي انا عايزه اقولها لحضرتك عن السعال الديكي. هقول تاني علشان الام ما تنساش، دي من انواع الكحه اللي يجب على الام استشاره الطبيب فورا علشان ما تؤديش الى مضاعفات احنا في غنى عنها. واشوفكم ان شاء الله في حلقات قادمه، ودمتم في رعايه الله وامنه، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.